هذا هو الجزء الخامس من نموذج الحركة الجزيئية البسيطة للمادة. اللي يخلي البالون إنه يبقى منتفخ. أنا لما أنفخ البالون يعني قاعد أدفع الهواء إلى الداخل، فلما أدفع الهواء إلى الداخل، الهواء هذا عبارة عن جسيمات مثل ما أنت خذيت. الجسيمات هذه راح تبتدي تتصادم مع جدران البالون، فتشكل على جدران البالون ضغط. هذا الضغط هو اللي يخلي البالون منتفخ. فهذا يعني أن جزيئات الهواء قاعد تطبق قوة على منطقة معينة من البالون، وبالتالي تشكل ضغط عليه. فخذها قاعدة عندك، أي شيء يطبق قوة على منطقة معينة هذا يعني أنه قاعد يشكل ضغط على هذه المنطقة. مثل الهواء لما يطبق قوة على جدران البالون وهو قاعد يضغط عليها من ناحية الداخل فيبقيها منتفخة. وحركة الجسيمات هذه حركة عشوائية لكنها بنفس الوقت خطية، يعني تمشي في خط مستقيم لكن ليس لها مسار معين. هذا الوعاء اللي هو البالون هو قابل للتمدد، لكن شو يصير إذا حطينا جزيئات الهواء في وعاء غير قابل للتمدد؟ فإحنا راح نجيب وعاء، هذا الوعاء غير قابل للتمدد، ونحط فيه هواء. جسيمات الهواء راح تطبق قوة على هذه الجدران، لكن هذه الجدران ما راح تتسع. فإذن هذه الجسيمات راح تطبق قوة على هذه الجدران، وبالتالي قاعد تشكل ضغط على هذه الجدران. هذا لأن جسيمات المادة الغازية لها كتلة وحجم. الحين شو يصير إذا أنا جبت وعاء ثاني نفس حجم الوعاء الأول وعبيته هواء لكن بكمية أكبر؟ فإذن راح أرسم جسيمات الهواء وهي تتصادم مع جدران الوعاء غير قابل للتمدد. أنا بسألك سؤال، شو يصير بالضغط إذا زدنا من كمية الهواء؟ هل راح يزيد ولا راح ينقص؟ لاحظ في هذا الكونتينر جسيمات الهواء زادت، وبالتالي الجسيمات اللي قاعد تشكل ضغط على الجدران راح تزيد، وبالتالي الضغط راح يزداد. فإذا من ناحية الضغط هذا الكونتينر أعلى ضغط من هذا، لأن عدد الجسيمات فيه أكثر وبالتالي الضغط زاد، لأن عدد تصادمات الجسيمات هذه مع الوعاء راح تزيد، عشان كذي زاد الضغط. فإذا خلونا نستنتج شغلة، إذا زادت عدد الجسيمات زاد النمبر، راح تزيد كتلة المادة المضافة اللي هي الهواء، وبالتالي الضغط راح يزيد. لكن شو يصير بالكثافة؟ هل راح تزيد ولا راح تقل؟ احنا نعرف ان قانون الكثافة اللي هو الرو ام على في، فاذا في تناسب طردي ما بين الكتلة والكثافة. فاذا الكتلة زادت هذا يعني ان الكثافة اللي هي الرو راح تزيد، فاذا الكثافة هني اعلى من الكونتينر الثاني. فاذا راح احط علاقة بين الان اللي هو النمبر وما بين البي اللي هو بريشر يعني الضغط. النمبر يتناسب طرديا مع البريشر مع الضغط، فاذا كل ما زاد عدد الجسيمات راح يزيد الضغط، لانه راح يزيد عدد التصادمات مع جدران الوعاء. الحين شو يصير اذا انا جبت كونتينر، جبت وعاء او اناء ووضعت فيه مادة غازية، وبنفس الوقت سخنت وزدت من درجة الحرارة، ايش راح يصير؟ احنا قلنا من قبل إذا هذه الجسيمات اكتسبت طاقة حرارية راح تهتز أكثر. لما تهتز أكثر راح تتصادم مع جدران الوعاء أكثر، وبالتالي الضغط راح يزيد. فإذا خلونا نحط علاقة ما بين درجة الحرارة والضغط. درجة الحرارة تتناسب طرديا مع الضغط، هذا يعني إذا زدت من درجة الحرارة راح يزداد الضغط. ليش؟ لأن الجسيمات راح تهتز وتطبق قوة على جدران الوعاء، فنسبة التصادمات راح تزيد وبالتالي راح يزداد الضغط. على فكرة هذا يسمونه قانون جاي-لوزاك. هذا القانون يبين لك العلاقة ما بين درجة الحرارة والضغط. راح يصير إذا قللنا من حجم الإناء، ايش اللي يصير بالضغط؟ هل راح يزيد ولا راح ينقص؟ إذا عبينا هذا الكونتينر هواء راح نشوف أن
المادة الغازية راح ينخفض حجمها، فلما ينخفض حجمها راح تزيد عدد التصادمات لأن المساحة صغيرة هني، فعدد التصادمات راح يزيد بسبب التراص أو بسبب قرب الجدران من جزيئات المادة الغازية، فراح تتصادم بشكل متكرر، عشان كذي الضغط راح يزيد. فإذا نلاحظ أن الضغط يتناسب عكسيا مع الحجم. هذا يعني إذا قل الحجم راح يزيد الضغط مثل ما أنتم شايفين. القانون اللي يربط ما بين علاقة الضغط والحجم اسمه قانون بويل. فإذا خذها قاعدة عندك، إذا قللنا من الحجم الضغط راح يزيد، لأن نسبة التصادمات راح تزيد، الجدران راح تكون قريبة جدا من المادة الغازية، من جسيمات المادة الغازية. أما إذا زدنا الحجم الضغط راح يقل، فالعلاقة عكسية فيما بينهم. الحين خلينا ناخذ مسألة، شو اللي يصير إذا قل الحجم إلى النصف؟ شو اللي يصير بالضغط؟ أول شيء راح أسويه إني أحط العلاقة فيما بينهم. إحنا نعرف إن الضغط يتناسب عكسيا مع الحجم، و V من كلمة فوليوم و B من كلمة بريشر. راح نعوض، فإحنا نبي البريشر لما يكون الحجم انخفض إلى النصف. لما تحط هذا بالآلة الحاسبة مقام المقام يصير بسط، فراح نشوف إن البريشر راح يزيد إلى الضعف. فإذا قللنا الحجم إلى النصف الضغط راح يزيد إلى الضعف. أخذ هالمسألة الثانية، شو اللي يصير إذا قللنا الحجم إلى الربع؟ نفس الطريقة، أول شيء نحط العلاقة ما بين البريشر والحجم وبعدين نعوض. فإحنا نبي البريشر، نبي الضغط لما الحجم يقل إلى الربع، مقام المقام بسط، فالأربعة راح تروح فوق، راح نقول أن الضغط راح يزيد إلى 4 أمثال. فإذا الضغط راح يكون 4 مرات أكبر عن الطبيعي. أخذ هذه، شو اللي يصير لما يزيد الحجم إلى الضعف؟ وقف الفيديو وحاول إنك تحل. نفس الطريقة راح نحط العلاقة ما بين الضغط والحجم، يزيد إلى الضعف يعني صار 2، فراح نعوض ب2. هذا يعني إن الضغط قل إلى النصف. أوكي، شو يصير إذا زاد الحجم إلى 4 أمثال؟ فراح نعوض عن الفي ب4، راح نشوف إن الضغط يقل إلى الربع. فخل العلاقات هذه ببالك، إذا زدنا من كمية الجسيمات راح يزداد الضغط، إذا زادت الكثافة راح يزداد الضغط، إذا زدنا من درجة الحرارة أيضا الضغط راح يزداد. فإذا هذيل كلهم تناسب طردي، إذا زدنا من الكتلة أيضا راح يزداد الضغط. لكن في شيء يتناسب عكسيا مع الضغط اللي هو الحجم، فإذا الضغط يتناسب عكسيا مع الحجم. إذا سألتك شنو العوامل المؤثرة في ضغط المادة الغازية، راح تقول لي أول شيء درجة الحرارة temperature، ثاني شيء اللي هو الحجم، ثالث شيء اللي هي كمية المادة أو عدد الجسيمات. فأخذ هالملاحظة عندك، لما نزيد من درجة الحرارة هذا راح يؤدي إلى تمدد جسيمات الغاز، ولما تتمدد يعني قاعد يزيد حجمها، وهذا عند ثبات الضغط. فإذا في علاقة ما بين الحجم وما بين التمبرتشر. درجة الحرارة إذا زدناها الحجم راح يزيد، فإذا التناسب طردي فيما بينهم. لكن لما يكون الضغط ثابت، إذا ما كان الضغط ثابت العلاقة هذه غير صحيحة.